عادي الدعوة حلوة. ارقص رقصة الغسالة. والله ثواني قفل ثواني. دحين كذا انا باين. ايه خليني اطلع الستاند وبعدين ارجع. ثواني. لا للاسف الشديد كذا. اوكي يلا اخلص. هاي لا تنافخ علي، ماني اول هيما يلا لو سمحت اعتذر لي. اسف للزمن. شنو شفنا؟ ما بقول له هو يتنافخ علي والله. اذا كنت شغلت على الوقت يتنافخ علي. ولا عشاني مظلوم. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله. دقيقة اصبر، كيف اطلع دي؟ الستاند يا حبيبي ما اقدر ارفعه. بنات كيف ارفع الستاند؟ ايه كذا. لف الكاميرا. ايوه خلاص روح وقف هناك عند اللوحه، تحت اللوحه. اي لوحة؟ ها يلا روح انت انا شوف طويل بس. يلا كذا. ها لا ورني كيف يا ابني، قول لي كيف. يلا كيف؟ جمع رجلينك. لمدة كم؟ صح دقيقتين. ايه دقيقتين. يلا تعال ترى ابدأ. هذه مو جولة ادخل، ها بس مو جولة. حتى دقيقة روح تدخل. يلا. كل الألحان صغناها، كل الأحزان نسيناها، كل الأشواق خليناها. معنا هيا يا أطفال، نرقص فرحا للآلام، نمسح دمعة نغرس بسمة، ونغني للأشجار. في هدأة الليل وضوء القمر وشروق الشمس يقبل كل الألحان صغناها. جوالي يبغى شاحن. ها جوالي يبغى يلا. شاحن. باقي دقيقة صح؟ دقيقة. يلا لازم اغير الاغنية. حط تكفى القناص. احب القناص. يلا قد لمعت عيناي بالضوء شغلت يمناي. القناص حلوة يا ربع. ضيفوا الدعمين اللي عندي ما قصروا وربي. يلا روح. مدينة النخيل. منار وتالا خذ ورمى، منار وتالا خذ ورمى أصدقاء ودائما صح؟